اسم توغروت، صح؟ أوغروت. أوغروت. أوغروت، لو حاضر معنا ياسين، هو ابن أخ صلاح أوغروت الفنان القدير اللي نتمنى له الشفاء العاجل ونقول له ألف سلامة والحمد لله على السلامة اللي وصل لبلده الجزائر سالما معافى إن شاء الله يا رب. واش راهو أخباره؟ الحمد لله، مازال له دوكا ويعالج في المستشفى. ادعوا له بالشفاء ان شاء الله يا رب. ونشكر كل الذين دعوا له. دعوا له بالخير. دعوا له بالخير.